صراحه هذا الفيديو تصور يمكن رابع عيد ثالث عيد معقلش. كنت مشيت عند واحد صديقه العائله بشرى اللي كنوجه لها تحيه، هي والاخت ديالها رجاء وصحابتها كاع اللي لقيتهم تما. كل واحد بسميتو، الزوج ديالها شعيب اللي جاب اكبر حوزه ما شاء الله من سوق الجبيل بالشارقه وطيبوها في الدار. صراحه ضحكنا مع بعضياتنا، دوزنا اوقات زوينه، نيت كنساو ظروف الحجر الصحي، كنساو الطيران اللي مازال ما تحلش وحنا كنتسناو فيه انه يتحل باش نجوروا الاحباب ديالنا في المغرب، لان ما كيحس بالغربه غير اللي تعيشها. ايوا نتمنوا ان شاء الله الخير يا رب لينا ولجميع المسلمين، وحيد لنا ربي هذه الجائحه. مدوزنا اوقات زوينه صراحه، ضحكنا مع بعضياتنا حتى انني عندهم من نسيت راسي، لان كان الحجر الصحي 8 خاصك تدخل الدار، ولكن بقيت تما حتى 10 امي خرجت برا صافي قدرت انني نوصل بالطاكسي، ما كان حتى مشكل. صراحه داك الشيء زوين ورائع. انا كيعجبوني الهنود واحد القضيه والله الا فاش؟ الهنود ما كيتسوقوش، كياكلوا حياتهم، كياكلوا بيدهم. والهنود واش كيعجبوك يلبسوا حوايجهم؟ من بعد ما كلينا طبعا ضروري من القهوه. هذه الحلوى العمانيه انا اول مره نعرفها صراحه، زوينه عجبتني، مذاقها رائع، زوينه كتكون ما كديرها معلكه بحال فيها النشا بحال المهم واحد المذاق زوين ورائع. وهادو لي طاس هادو عجبوني. ما قالت لي الاخت بشرى انهم كيتباعوا في اسواق الامارات. في هذا الفيديو غنديكم الاسواق الامارات وغنشري منه انا واحد الطقم زوين. لا يكونوا يعرفوني وداك الشيء، فهمت معنا مشهور بزاف. يرفعوا لي شافوك في التلفزيون الشارقه. يرفعوا لي. خاص تورينا. هي عاود ثاني قهوه عربيه من ايديا وحياه عينيا. تركيش كوفي. تركيش كوفي. لا شعيب، لا الحطه ماشي هذه. يعوم البلاطو شعيب يعوم. صراحه استمتعنا وضحكنا مع بعضياتنا. من بعد ما خديت القهوه التركيه معهم مشيت بحالي للدار، والغد ليه مشيت لاسواق الامارات كما قلت لكم تقلب على شي طقم ديال القهوه. مي ما لقيتش هذا النوع شريت نوع اخر. نخليكم مع اهم المنتوجات اللي كاينه بالاسواق. كما شفتوا معايا ما شاء الله المول متنوع وفيه الاواني المنزليه وما شاء الله كبير بزاف. سميتهم اسواق الامارات، كاينين في جميع الامارات. هنا كاينين في عجمان وفي دبي في جميع الامارات. خصوصا عندهم الاطقم ديال القهوه او الشاي، ديكورات روعه باثمان مناسبه. انا عجبني هذا الطقم، هو اللي خديت طقم. فاش عجبني ان فيه الخطوط العربيه وتيبان
صراحه كيوت رائع. الثمن ديالو كان رخيص بزاف اللي هو 38 درهم. الطقم فيه 6 القطع كما كتشوفوا، مع دوك لي طاس اللي خاصين بالقهوه يعني التركيه او القهوه العربيه. وكاين حتى الاطقم ديال الشاي، كاين كلشي منوع. وتعجبني صراحه هذا المول فيه حتى المواد الغذائيه والثمن ديالها رخيص ومناسب. خديت منه شي حاجه قليله، بحال دابا لقيت عندهم مثلا المطارد اللي ما تلقاش في لي سوبر ماركت الكبار، كنلقى غير زيت الخردل. وهاد السوسيتي زوينه امريكان كلاسيك، على كلشي المنتوجات ديالها زوينه. خديت لوتيس كذلك، خديت من عندهم، لقيتو داير غير 8 دراهم ونص. وخديت كذلك المايونيز. صافي هادشي اللي خديت. اما بالنسبه لبنات التقضيه اللي كناخذها كل اسبوع، بل كنتقدى من واحد السوبر ماركت معروف هو نستو، راه كاين في جميع مولات الامارات. فاش تعجبني عنده السولد يعني الثمن مناسب. ثاني حاجه عنده الخضر والفواكه طريه، وخصوصا في الويكاند يعني في عطله الاسبوع، خصوصا نهار الجمعه والسبت. اولا كتلقاه عامر، ثاني حاجه كيكون داير الاوفر في كل شيء. من قبل ما كنمشي للسوبر ماركت ضروري كندي معايا هاد الوريقات، حيت انا ما كنديش معايا اكثر ما تنخرج التليفون بزاف. اذا تندير هاد الوريقات، كل ورقه تندير فيها جناح. الجناح الواحد مثلا الخضره كنمشي لي نيشان، كنتقد داكشي كامل اللي خاصني كاتبه في ورقه، كنسالي منه تنمشي للجناح الاخر، الجناح الاخر حتى كنكمل. يعني ما كنبقاش غندور في المول هكاك في السوبر ماركت هكاك. بالنسبه للمواد التنظيف انا ما تنشريهمش من عجمان، بل كنجيبوهم من دبي، سواء البيت او سواء يعني شامبوانات الى غير ذلك ديال الجسم، كنجيبوهم من دبي. كيكونوا في واحد المول تما سميتو باقر محبي، هو رخيص بزاف. بالنسبه كما قلت لكم شفتوا كنمشي لجناح اللحوم. هنا كاين عندنا مثلا الدجاج فريش، راه تيعطيك التيكيت ديالك شحال بغيتي العدد، تيقطعوا لك تترجع ليه ولا تاخذ المنتوجات فاش عجبوني. هنا راه عندهم ما شاء الله بغيتي تصايب التقاليه كلشي موجود، مغسوله مقاده تتبري. يكفي لك انك تعاود تسلقها في الدار وتوجد داكشي اللي بغيتي. وطبعا هاد المول الا مشيت ليه ضروري كناخذ المنتوجات ديال عندهم واحد المطعم تما تيتباع فيه داكشي، بحال المندي، بحال البرياني، بحال الكبسه. الثمن ديالها مناسب. ثانك يو. وما ننساش الحلويات الهنديه بحال لادو. هاد الحلويات كاملين تيعجبوني صراحه، تناخذش منهم كاملين، تناخذ حاجه وحده منهم واللي تعجبني بزاف هي هاد الحلوه اللي دايره بحال الشباكيه ديال المغرب، عندهم زوينه هادي. وعندهم واحد الحلوه غلام جامبو، يمكن غلاما جامبو بحال هكا، كتكون بحال الكويرات في واحد القطر، زوينه هادي كتكون بحال الكويرات في واحد القطر. هادي واو، المذاق ديالها رائع طوب. كناخذها ضروري من نيستو، لان في نيستو صراحه اللي زوينه. بلايص اخرين ما تناخذهم تعجبنيش. هذا عندهم هاد الملاحه، نشوف الشكل ديالها كي دايره، كتكون بحال هكا. تيبيعوا يعني وحده تيبيعوها بدرهم وربع، كتكون بحال هكا وهي في قطر. المهم من الداخل بحال فيه السميده وتيديروا فيها الحليب. هي طريقتها زوينه، غير هي صعيبه انك تصاوبها في الدار، قاصحه. من المذاق ديالها شي حاجه واو صراحه طب، كتعجبني. هادشي اللي هي الحلوه الوحيده صراحه الهنديه اللي تتعجبني بزاف، تناخذها من عندهم. انتو الشكل ديالها كي داير ما شهيتكم، كتجي رائعه وزوينه. وكان هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى انه نال اعجابكم. طبعا ما تنساوليش من اللايك والاشتراك في القناه، وخليوا لي شي تعليق زوين بحالكم. ونخليكم دابا مع هاد الميوزك الهنديه الخطيره. والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله.